شكرا. شو صاير معه الأخ؟ برأيي ما تحاكي شي، يمكن متضايق من فئة الصبح. ما بعرف. بخاطرك يا روحي. حياتي تتهنوا بهالرحلة. صوروا صور كتيرة. ايه؟ أكيد. عذبت داليا بشيلة هالشنطة، تقيلة كتير، انكسر ظهرها. هو ما كنت لازم آخذ شنطة كبيرة، بس ما بعرف عقولت هي بحطها وهي بتلزم، قامت عبت. أنا متوترة كتير هلأ. أنا حسيت إنه الشغلة غريبة، بس قلت لحالي يمكن هيك أحسن. نحن ما بنعرف بعض كتير وبهالسفرة هي منروح ومنكتشف بعض أكتر. بس أنا عرفتك منيح وعرفت كل شي عن ماضيكي. شو قصدك بهالحكي سعيد؟ تفضلي يا خانم. انضب أحسن لك، نقلع. نور خانم، عماد بيك بده إياكي فوراً. يعطيك العافية. الله يعافيك. بدنا نشوف سعيد بيك. والله أنا هلأ عم بفتح، لسه ما أجا، وبالعادة ما بيمرق بهالوقت. بنستناه. ماشي. إلا ما يجي بنستناه. حياتي، أهلين بنسايبنا ناريمان خانم. يي ليش هيك قلبتي بوزك؟ نسايب شو سناء خانم؟ حاجة تعيطي، هلأ الناس بيسمعوا وبيفكروا إنه عن جد. يي ليش هالحكي مو عن جد؟ ايه بنتك وابني هلأ بيكونوا طلعوا بالطيارة. طايرين بسما باريس، حب وعشق وعشق وحب. قديش نحن نوينا نروح وما رحنا. يا الله تصبرني على هالمصيبة هي. ليكي يا سناء خانم، برد كتير، فوتي لجوا أحسن. يو وليش أنا بدي فوت؟ أنت فوتي لجوا، ماني بردانة. أنا صار لي سنين هون سناء خانم، أنت فوتي لجوا. أنا كمان صار لي سنين هون، أنا ماني بردانة، أنت فوتي لجوا. استغفر الله العظيم، عرفت مع مين أعلى؟ العمى ربي أحسن لك. استغفر الله العظيم، شو هالمرة الفظيعة. اف. أمي شو بدك فيها؟ اتركيها. ايه بس المرة معها حق انها تكون متضايقة مننا. يعني معقول يلي عمله سعيد مع بنتها؟ ما بصير. لو طلبنا البنت قبل ما يسافروا كان أحسن، وهيك المرة بترضى وما بتحكي شيء. بس شو بدك تعمل، الحب أخذ عقلهم. طيب أمي خلص، هلأ شو بدنا بهالحكي؟ يلا افطري والبسي ثيابك وضبي أغراضك، لأنه بدنا نروح هلأ بلا ما نتأخر. تمام؟ لوين؟ لوين بدنا نروح؟ على المشفى أمي، الإذن خلص ولازم تروحي. بس أنا ما بدي روح لهونيك. اسمع، أنت يا قلبي موجود هون، وعندي كمان كنة مثل بنتي، وفي حفيدتي حبيبة قلبي. أنا بساعدكن وأنتو بتساعدوني، يعني منعيش سوا مع بعض. عيوني أنت يا روحي، لا تاخذني على المشفى. والله اشتقت أعيش بهالبيت ونسهر سوا كل ليلة. أمي ونحن اشتقنا لتعيشي معنا، بس قبل كل شي الصحة، مو هيك؟ يعني إذا لزم الأمر منحط على الجرح ملح ليطيب. بعدين أنت دائما كنتي تقولي الصحة أهم شي. طيب عندي إلك فكرة حلوة، منروح هلأ لعند دكتورك ومنسأله إذا كان فيك تضلي كمان كم يوم معنا. اتفقنا؟ طيب. بس حابة قبل كل شي روح على قبر أبوك ولو شوي. أنا ما رحت على قبر أبوك من زمان. أمي أنت متأكدة؟ أمي أنت عن جد بدك تروحي على قبر بابا؟ ماشي باخدك. ماشي، أنا رح جهز حالي. طيب. أمير، بركي تأزمت نفسيتها. أمي اقتنعت إنه أبي مات، وهي أول مرة بتقبل الحقيقة، وبرأيي هالشي كتير منيح. صح بدها تزعل كتير، بس هالخطوة مهمة. سعيد، شو عم نعمل هون؟ ليش ما قلتي لي؟ عن شو؟ ليش ما قلتي لي انك انت وامير كنتوا تحبوا بعض؟ ها؟ لا تطلعي هيك، احكي ليش ما قلتي لي؟ اسمعني منيح سعيد، الشيء اللي بيني وبين امير ما كان جدي ابدا. اصلا انا من الاول سعيد انا تقربت منه بس مشانك انت يا غبي. كان لازم ابقى بعيدة عنك لانك كنت خطير علي، مشان الله تستوعبني. ليك أنا ما بعرف شو اللي حكى لك يا أمير. ماشي، أمير ما حكى لي أي شيء عن علاقتكم، ما حدا حكى لي شيء. لبنى اللي حكت لك. ايه طبعا، لأنه حضرتك قلت لها إنه رايحين على باريس. ليك سعيد، هي البنت عم تحاول تعمل مشكلة كبيرة بيني وبينك مشان تفرقنا وتبعدنا عن بعضنا. بترجاك لا توقع بهالفخ. بعدين لك أنت كيف بتعملي فيني هيك؟ كيف قدرتي تعملي فيني هيك؟ لك أنا كرمالك أنت شفته للموت، تقربتي مني وخليتيني احبك وحب كل شيء بتحبيه. ليه؟ ليه خليتيني اتعلق فيكي لهالدرجة؟ سعيد لا تحكي وكأنه رح نترك بعض، لو سمحت لا تحكي بهالطريقة هي، نحن بنحب بعض كثير، بترجاك. هبة خلص، لا أنا ما عاد بدي إياكي ولا عاد تورجيني وشك. أنا ما كان لازم حبك ومع هيك حبيتك كثير. كنت عرفانة إنك مو سهل أبداً، وكنت عرفانة اللي بينك وبين داليا ونور وضليت حبك، والله. لك أنت كل هالقصص عشتهم قدام عيوني يا سعيد وما حكيت. عم تفهمني؟ طيب في شي مرة أنا كذبت عليكي؟ لك أنا ولا مرة هبة، ولا مرة كذبت عليكي. أنا وقفت جنبك وما تركتك أبداً لما ولدت لبنى، وأنا اللي رحت اشتريت السرير لبنتك، اشتريت مع عمك كل ثيابها. لك أنت شو بفهمك بهذا الحب؟ بالله أنت شو بفهمك؟ أنت من أول مشكلة معي نويت تهرب مني. الله أعلم شو صار بينك وبينه ببيتنا، وبدون ما تستحي سمحتي لي أقرب منك وأحضنك وكمان بقلب بيتنا. والله عيب عليكي هبة. سعيد لا تحكي هيك، أنا بحبك أنت وبس، بترجاك لا تحكي هيك، أنا بحبك إلك سعيد، بترجاك. مثل حبك لأخي مزبوط؟ لك شو عملتي؟ لعبتي على هالعيلة واحد واحد وخلصتي عليهم. روحي دوري على عيلة تانية. يا واطي يا كلب، أنا مالي هيك، ما بسمح لك تحكي معي بهي الطريقة. خلص اطلعي بالسيارة. يا حقير. رسي. أنت واحد ما بتفهم. اتركني.